السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي قناة الهدف، مرحبا بكم في الحلقة السادسة من برنامج في عالم التوجيه. مازالين مستمرين معكم في مهنة المهندس. هذا هو الجزء رقم 3. في الجزئين السابقين الأول والثاني شفنا المسار الدراسي والتكويني عبر الأقسام التحضيرية والمدارس الكبرى للمهندسين، وعرفنا جميع المعلومات بالتفاصيل المتعلقة بهذا الاختيار. كما شفنا أيضا مسار المدارس الوطنية للعلوم التطبيقية المعروفة بليزينسا. إلا كنتي مازال ما شفتيش هذه الحلقات فكنصحك تدخل القناة وتفرج فيهم. غادي نخلي الرابط في الوصف أو في لا ديسكريبشن تحت، وما تنساش دير اشتراك في القناة باش توصل بجديد الحلقات. إذا كما وعدتكم غادي نكتشفوا مسارات جديدة بالنسبة للتلاميذ اللي ما توفقوش باش يلتحقوا بهاد المسارين اللي دوينا عليهم الفوق. إلا كنتي من هاد الفئة فكنقول لك ما تفقدش الأمل، خصوصا إلا كان الحلم ديالك أنك تولي مهندس في المستقبل وتلتحق بهاد المدارس الكبرى للمهندسين اللي كتبان لك هنا. تبع معايا حتى النهاية باش تعرف كيفاش. بطبيعة الحال كندوي هنا على التلاميذ اللي عندهم بكالوريا علمية، حيث ضروري من بين الشروط الأساسية في هاد المهنة ديال المهندس أنه يكون عندك باك في إحدى الشعب التالية: علوم رياضية ألف أو باء، علوم تجريبية مسلك الاس في تي أو سيونس فيزيك، علوم التكنولوجيا بمسلكيها الكهربائي والميكانيكي، أو بكالوريا مهنية. إلى عندك وحدة من هذه البكالوريات فتقدر تبع الدراسة ديالك في إحدى الكليات التالية: كلية العلوم لا فاكولتي دو سيونس، كلية العلوم والتقنيات الاف اس تي، أو إحدى المدارس التالية: المدرسة العليا للتكنولوجيا لو اس تي، مدرسة شهادة التقني العالي البي تي اس. اللي خاصنا نعرفه هو أن جميع مدارس الكبرى للمهندسين وزيد عليهم لي زينسا وتزيد عليهم لي زي اف اس تي كينظموا سنويا مباريات لولوج السنة الأولى والسنة الثانية من سلك المهندس بالنسبة للطلبة المتفوقين اللي كيجيو من هذه المدارس والكليات اللي شفنا دابا. نبداو بلافاك. كلية العلوم بزاف ديال الناس عندهم واحد الصورة سلبية على لافاك. كاين اللي تيقول لك ما كاين ما يدار في لافاك، كاين اللي كيقول لك ما كاينش قرايه، ما كاينش يعني الجدية في القرايه في لافاك الى اخره. وهذا خطأ كبير كيقعوا فيه الطلبة، حيث ما كياخذوش الدراسة في لافاك على محمل الجد، رغم ان لافاك او الكلية عطات دكاترة ومهندسين واساتذة وباحثين وكتاب الى اخره، وباقا كتعطي. المهم الكلية هي مدرسة للتعليم العالي ما بعد البكالوريا متخصصة في التكوين العلمي والنظري والابحاث، تابعه لنظام LMD: الاجازه، ماستر، دكتوراه. الطلبه كيقراو باش يفاليدو لي موديل ديالهم في كل دوره. كاينين 4 ديال الدورات ولا 4 ديال لي سيمستر: S1 S2 S3 S4. ملي كتنجح فيهم كتاخذ ما يسمى بشهاده الدوغ، وإلا زدتي نجحتي حتى في الدوره الخامسه والسادسه ودرتي البحث ديالك ونجحتي فيه كتاخذ الاجازه. هاد الكليه معروفه بانها ذات استقطاب مفتوح، يعني الى عندك الباك كتمشي كتسجل بدون يعني مباراة أو انتقاء إلى غير ذلك. في كلية العلوم كاينه 6 ديال التخصصات: العلوم الرياضية والتطبيقات، العلوم الرياضية والمعلوميات، علوم المادة فيزياء، علوم الكيمياء، علوم الحياة، علوم الأرض والكون. كلية العلوم كاينه في مدينة الرباط، مدينة الدار البيضاء، أكادير، مراكش، وجدة، فاس مكناس الجديدة والقنيطرة. دابا نشوفوا كلية العلوم والتقنيات، مدرسة للتعليم العالي ما بعد البكالوريا متخصصة في تكوين الطلبة في العلوم التطبيقية والتكنولوجيا والهندسة، تابعة لنظام LMD حتى هي، ولكن ذات استقطاب محدود، يعني كيدار الانتقاء للطلبة وفق شروط الاستحقاق. وأيضا هذه الكلية كتوفر على سلك المهندس ديالها انطلاقا من السنة الثالثة، والولوج بيان سور كيكون بالكونكور أو المباراة. نفس الشيء بحال كلية العلوم، الطلبة كيقراو 4 ديال الدورات الى فاليداو موديل كياخذوا ديبلوم ديال الدوست، وباش ياخذوا الاجازه خاصهم يكملوا عام اخر باش يقراو الاس 5 والاس 6 ويديروا البحث. لي فاستي كتقدم تكوين في التخصصات التاليه: رياضيات واعلاميات فيزياء اللي معروفه بالميب، رياضيات اعلاميات فيزياء كيمياء الميب سي، بيولوجيا كيمياء وجيولوجيا او بي سي جي، الهندسه الكهربائيه والميكانيكيه جي او جي ام. لي فاستي كاينه في المدن التاليه: مراكش، فاس، مكناس، طنجه، سطات، بني ملال، المحمديه، الرشيديه والحسيمه. نشوفوا دابا المدرسة العليا للتكنولوجيا، وهي مدرسة للتعليم العالي ما بعد البكالوريا متخصصة في تكوين تقنيين نظريا وتطبيقيا باش يتوفروا على مهارات اللي كتسهل عليهم الولوج الى ميدان الشغل في مختلف المجالات الصناعية والاقتصادية. مدة التكوين كتكون 2 عام، والطالب كيحصل على دبلوم دي تي في نهاية التكوين. غالبا لي زي تي تداروا بالنسبة للطلبة اللي باغيين يخدموا دغيا، يعني مورا الباك ب2 عام يمشيو يقلبوا على الخدمة في احدى الشركات.
وفعلا شركات كيطلبوا هذا الدبلوم بكثره، خصوصا ان التكوين كيشمل عده تخصصات تقنيه، ولكن كاين بعض الطلبه اللي كيفضلوا يكملوا الدراسه ديالهم سواء في الاجازه المهنيه ليسونس بروفيسيونيل او في سلك المهندس باحدى المدارس اللي كتوفر سلك دانجينيور. عندنا في المغرب ازيد من 21 مؤسسه ديال لو اس تي موزعه على مختلف المدن. دابا ننتقلوا نشوفوا الخيار الرابع، شهاده التقني العالي اللي معروفه بالبي تي اس، تقريبا كتشبه بزاف الاو اس تي. هي مدرسه لتكوين اطر ذات مؤهلات علميه وتكنولوجيه ومهنيه في مختلف مجالات الاقتصاد. مده التكوين حتى هي 2 سنين، وملي كيسالي الطالب التكوين ديالو كيحصل على شهاده التقني العالي البي تي اس. نفس الشيء هذه المؤسسات كتقدم تكوين في مختلف التخصصات، كما كتعطي للطلبه امكانيه متابعه الدراسه للحصول على الاجازه المهنيه في نفس التخصص بيان سور، او لا يتبعوا سلك المهندس الى تقبلوا في احدى المباريات. اذا كخلاصه عندك فرصه لا تعوض باش تكمل قرايتك في سلك المهندس الى قريتي في وحده من الكليات او المدارس اللي ذكرت لك دابا وحصلتي على واحد من الدبلومات اللي ذكرنا واللي كتقسم الى جوج الاقسام، دبلوم باك بلس 2 بحال دوغ، دبلوم دي زيتود يونيفرسيتير جينيرال بحال دوب، بحال دوست، بحال دي تي، بحال بي تي اس، او دبلوم باك بلس 3 ليسونس فوندامونتال، ليسونس بروفيسيونيل او ليسونس سيونس اي تكنيك. خاصك تعرف انه سنويا المدارس الكبرى للمهندسين كتخصص واحد النسبه ديال المقاعد ديال الطلبه الحاصلين على هاد الشواهد، تقريبا بين 10 15 حتى ل 20 بلاصه لهاد الطلبه المتفوقين. جميع المدارس اللي كيدخلوا ليها صحاب البريبا يعني الاقسام التحضيريه، يعني هنا كنهضروا على لو اش تي بي، لي ام بي تي، لي مي، لي انسام، لي مين ديال الرباط، لي انسياس، لي انسيا، لي افي، لي زيت، لي انسام، سونترال دو كازا، لاياك، لي زي، مدارس الانصات 13 مدرسه تقريبا، مدارس الاف اس تي 9 ديال المدارس، وزيد على جوج المدارس ديال الانسيت، تقريبا 37 مدرسه ديال المهندسين كتستقبل المتفوقين من اصحاب الباك بلس 2 والباك بلس 3. وبطبيعه الحال كاينين شروط باش الطالب او الطالبه يتقبلوا باش انهم يدوزوا المباراه في احدى المدارس اللي ذكرناهم. هاد الشروط كتختلف من مدرسه لمدرسه، ولكن على العموم غادي نعطيكم فكره شامله. بالنسبه لاصحاب الدوغ، دوب ودوست خاصهم ولا بدا يحصلوا على هذا الدبلوم في عامين ماشي 3 سنوات، والمعدل ديال الدوغ خص يكون 12 على 20 فما فوق، ويكون عندك جوج ديال لي مونسيون سواء في اس 1 اس 2 اس 3 ولا اس 4 جوج على الاقل. وكاينين مدارس اللي كيطلبوا 3، كاينين مدارس اللي كيطلبوا 4، كاينين مدارس اللي كيطلبوا اكثر من 12 في المعدل. المهم حنا دابا قلنا على حساب اغلب المدارس شنو كيطلبوا، وزيد على ذلك العمر ديالك يكون اقل من 22 سنه. الا كنتي في هذه الفئه فعندك الحق ترشح لمباراة ولوج السنة الأولى ديال سلك المهندس في إحدى المدارس اللي ذكرناهم من قبل. الصنف الثاني هما الطلبه اللي عندهم دبلومات دي تي او البي تي اس. شروط وهي انه الحصول على الدبلوم في سنتين كما قلنا وبمعدل 14 فما فوق، الحصول على جوج مونسيون على الاقل، والعمر يكون اقل من 22 سنه. وبطبيعه الحال هنايا هاد المدارس هادو حيت كيكون عندهم التخصص ما يقدروش يدفعوا غير المدارس اللي فيهم التخصص ديالهم. اذا هاد الفئه كترشح غير المباريات لولوج السنه الاولى ديال السيكل دانجينيور. نشوفوا دابا الصنف الثالث والاخير وهما الحاصلين على الاجازات فوندامونتال، ليسونس بروفيسيونيل ولا ليسونس سيونس تكنيك. شروط وهو انه الحصول على الاجازه في 3 سنوات بمعدل 12 فما فوق ايضا، والحصول على جوج ديال لي مونسيون على الاقل، والعمر ما يكونش في 23 سنه. هذه الفئه عندها الحق انها ترشح للمباراه ديال السنه الاولى ومباراه ديال السنه الثانيه. دابا غادي نوريكم بعض النماذج ديال الاعلان عن مباريات ولوج السلك المهندس. هذا كونكور ديال هاد السنه 2020 2021 ديال لينسا لولوج السنه الاولى. كما كتشوفوا شروط الترشيح هو انه الطالب يكون حاصل على احد الدبلومات التاليه: دوغ، دوب، دوست، دي تي او لا ليسونس بروفيسيونيل، ليسونس فوندامونتال او ليسونس سيونس اي تكنيك في التخصصات ديال جيني انرجيتيك، جيني تيرميك، جيني الكتريك، جيني ميكانيك، مات انفو، مات فيزيك الى اخره. من بين الشروط ايضا انه يكون طالب جايب 13 على 20 فما فوق في جوج ديال الدورات اس 1 اس 2 اس 3 اس 4 ولا اس 5 اس 6. المهم عنده جوج ديال الدورات جايب فيهم 13 فما فوق. نشوفوا نموذج اخر مثلا ديال ليمين ديال الرباط معروفه سابقا بلينيم. هذه مباراه ولوج السنه الاولى، طالبين غير اصحاب الدوغ والدوست ديال مات انفو والفيزيك والشيمي، واصحاب الدي تي والدوغ
تخصص جيني الكتريك او جيني ميكانيك. هاد الدبلومات خاص تكون حصلتي عليهم في عامين، داكشي علاش داروا شرط انه الباك ديال 2018 بالاضافه الى الحصول على مونسيون في الدوره الاولى ومونسيون في الدوره الثانيه، والعمر لا يتجاوز 22 سنه. مزيان، دابا نعطيكم نماذج اخرى ولكن بلا ما ندخل في التفاصيل. هذا نموذج ديال الام بي تي، هذا نموذج ديال الاتش تي بي، هذا نموذج ديال الانسام، هذا نموذج ديال الانسياس الى اخره. المهم الا دخلتوا الانترنت راه موجودين النماذج غتلقاوهم. بالنسبه للكونكور او المباراه كتكون عباره عن امتحان كتابي في ماده الرياضيات بالضبط في الالجبر والاناليز، امتحان كتابي في ماده الفيزياء يعني في الكهرباء وفي الميكانيك، وبعض المدارس كيزيدوا حتى امتحان في الاعلام أو امتحان في اللغة الفرنسية. الجميل في الأمر أنه الطلبة عندهم الحق يدفعوا ويدوزوا جميع المباريات ديال هاد المدارس كاملين اللي دوينا عليهم، بشرط أنه كيحققوا الشروط بطبيعة الحال، وبالتالي كيرفعوا من الحظوظ ديالهم باش يتقبلوا في شي مدرسة ويدخلوا يقراوا سلك المهندس. أنت دوزتي الكونكور ونجحتي، مزيان، مبروك عليك. بعدا أشنا هي الخطوة المقبلة؟ الخطوه المقبله انك غادي تمشي تتبع التكوين ديالك في السيكل دانجينيور ديال هاد المدرسه اللي نجحتي فيها، وهو عباره عن تكوين لمده 3 سنوات، تكوين نظري وتطبيقي بالاضافه الى تدريبات ولي ستاج. للمزيد من المعلومات بالتفصيل دخل الحلقات السابقه راه كنا شرحنا هذا الشيء مزيان، الرابط غادي تلقاه في لا ديسكريبسيون لتحت، اولا دخل القناه راه كاينين الحلقات غتلقاو. إذا الإخوان والأخوات بهذا نصل إلى نهاية الحلقة، وكما العادة اللي عنده شي ملاحظة وشي سؤال يكتب لنا في التعليق لتحت، وما تنساوش ديروا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد، وأيضا بارطاجوا على أوسع نطاق باش توصل المعلومة إلى من يهمه الأمر. وكنجدد الشكر لكم على حسن المتابعة، وكنقول لكم إلى حلقة مقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.